Salam alaikum, معكم Crypto Bdelija واليوم جيت معكم pour vous donner juste les dates qui sont très importantes لهاد الأيام المقبلة في السوق ديال تداول العملات الرقمية. عندنا أول دات هي البريك اوت ديال هاد لو تريانغل اللي كتشوفو هنايا، هاد جوج لي تريند اللي كاينين، هاد تريند ديسندين تريند وهاد اسندين تريند. ودي تاني هو النهار ديال فوقاش غادي توبي البيتكوين. بقاو معنا الا بغيتو تشاهدوا لا فيديو. السلام عليكم، معكم كريبتو بالدارجة، القناة اللي غادي تعطيكم احسن ما كاين في لي كريبتو موني. كويك ديسكليمر، انا je ne suis pas un conseiller financier enregistré ولا مستشار مالي. Vous devez toujours dire vos propres recherches وعافاكم عمركم ما تانفستيسيو كتر من اللي تقدروا تخسروه نهائيا. خصكم ديروا الاختيارات ديالكم لان هاد الفيديو متجوره لاغراض ترفيهيه فقط. وقبل ما ندوزو للسوجي ديال لا فيديو، ما تنساوش ديروا جيم لا فيديو، تابوناو لا شين وتاكتيفيو لا كلوش. سي une façon باش تسوتونيو لا شين ديفلوبا و سي gratuit. Alors premièrement غادي نبداو petite market update وشنو كاين في النيوز ديال البيتكوين. ان اول حاجه كما كنت قلت لكم بان الطلوع ديال البيتكوين وديال العملات الرقميه الاخرى ماشي اخر حاجه غادي توقع افون لو بامب الاخراني، وبان خصنا نتوقعوا شيك اوت واحد اخر، لانني ما كنشوفش شيك اوت غادي يحبس قبل ما يطلع البيتكوين من فوق 48,000 دولار. dernièrement comme par hasard بحال خرجت اون بون نوفيل ديال تويتر انونساو باننا يمكن لنا نتيبيو او لا نعطيو فلوس لي زوتيليزاتور اللي كيستعملوا بيتكوين ولا لي زوتيليزاتور اللي بغينا نسوتنيوهم، بغينا نعطيوهم فلوس، نقدروا نتيبيوهم بالبيتكوين، اللي هي سي اون نوفيل تري تري بوليش. كوم با هازار جوست ابري خرجت كوم كوا بان الشينوا كات بانيسي البيتكوين، اللي هي سي اون نوفيل qui n'est pas nouvelle en soi parce que déjà la Chine كتبانيسي كل عام البيتكوين وخرجوا ميم بزاف عليها على لا شين كتبانيسي البيتكوين. هنايا كما كنشوفوا في هذا الميم China bans Bitcoin 2017 2018 2019 2020 2021 you are here و 2022 2023 2024 2025 غادي يبقاو ديما كيبانيسيو، وماشي شي حاجه اللي ديجا اثرات واللي غادي تاثر على السعر ديال البيتكوين في المدى البعيد. في المدى القريب كتاثر حيت الناس ما تعرفوش وتتخلعوا. واصلا كوم باغازار هاد لانفورماسيون اللي عندنا ديال الشينوا بانيسات البيتكوين elle date du 6 septembre alors que حنايا le 25 septembre. كوم باغازار كما كتشوفوا هنايا عندنا خرجوا دي زارتيكل ملايين ديال لي زارتيكل، ماشي ملايين، دي ميلي دي سنتين دارتيكل في دقه وحده على تشاينا بانز بيتكوين. المهم ما عليناش، ارجعوا لا شارت ديالنا اللي عندنا هنايا. اول حاجه كما قلنا قبيلات بان عندنا جوج لي تريند اللي هما واضحين عندنا هنايا. عندنا هاد التريند اللي هابط والنقص فيه البيك ديالنا الاول اللي وقع في افريل اللي هو 65 كا، والبيك الثاني اللي شفناه في البدايه ديال سبتمبر اللي هو كيتراوح بين 52 و 51. هاد التريند هادي عندنا كتبدا من البوتوم اللي عندنا في الكورونا دامب اللي وقع في مارس 2020. عندنا بروميي بارم كنطلعو كنديرو بريك اوت على
111 موفين داي افريج ديال 111 اسباسمون ديال 111. وكنطلعوا هنا كنبريكيو داون، كنعاودو نقيسو هاد لا لين تريند لاين ديالنا اللي هنايا بوتوم واحد اخر، كنعاودو نطلعو بريك اوت باونس ونعاودو نطلعو، كنعاودو نضربو في هذا لا طوندونس اللي هي بيسيير، وكنعاودو نجيو نباونسيو على هاد الموفين افريج اللي عندنا هنايا. هنا عندنا جوج ديال الاحتمالات كما كتعرفوا، بان سوا غادي نهبطوا نقدروا نفيكيو اوت الخرجه ونهبطوا حتى لهنايا فيغ لي 27 بوتيتر تبعا لهاد لا لين دو هاد لا طوندونس هادي اللي هنايا بلوس اون لين دو ريزيستانس. عندنا ريزيستانس هنايا سوبور الا وقعات بريك اوت فيغ لو با نقدروا نباونسيو من هنايا وتسمى فيك اوت ديال تراينجل، نطلعوا و further continuation الفوق، ولا يقدر نباونسيو هنايا ولا نباونسيو هنايا ونرجعوا لهنايا، ولا يقدر يبقى كاين زيغزاغ بيناتهم حتى لا دات اللي خصنا نحضيو فيها مزيان اللي هي لو 17 نوفمبر عندنا التلاقي ديال هاد جوج ديال لي تريند. الوغ حنايا سي بلوس ابارتير ديال لو 1 نوفمبر. هنايا عندنا لو 1 نوفمبر و le 1er novembre ce sera peut-être à partir du في les alentours ديال هاد الايامات هادو غادي يكون break out par rapport que ce soit لتحت ولا vers le haut. Ce sera un moment décisif pour le Bitcoin. وباش نعرفوا الدي الاخر اللي غادي اللي هو الدي ديال البيك ديال البيتكوين، غنتريفيراو لواحد لو سيت اللي هو ديال سي كولين توكس كريبتو اللي عنده اون شين يوتيوب اللي غندير لكم لو لين ديالها هنايا. كياخد ان اون تشين دارا على لي كريبتو ودايرهم في ان سيت ديالو. وهنايا هذا سي لو رابور ديال لي جور ديال بين بيك ديال البيتكوين والهالفين. عندنا باغ اكزومبل هنايا كل هالفين كيعطينا بيك مورا ان سيغتان نومبر دو جور. كما كتشوفوا هاد لابوند هنا كتكون شارب، هنا بدات تقلال، هنا بدات تقلال عاوتاني بلوس. وهنا في لا فيديو ديالو عطينا، ندير لكم اللين فيغ لا فيديو ديالو، عطينا بان بول ران اللي كان في 2013 كان فيه 368 يوم، ومن موراها في البول ران ديال 2019 ولا 527 يوم. كاينه اون ديفيرونس ديال 159 نهار. وإلا درنا اون كوريلاسيون ديال لو راسيو ديال 365 يوم على لو نومبر ديال الايام اللي داز فيهم البيتكوين، البول ران ديال 2013 ديال البيتكوين وديال لي كريبتو ان جينيرال، وعاوتاني 527 داي، ودرنا لا ريغل دو 3 وحسبنا البول ران ديال دابا ابارتير ديال الهالفين غادي تعطينا 687 يوم، واللي هي كتماشى مع لي بيرفورمانس ديال البيتكوين من الهالفين. الوغ لي بيرفورمانس ديال البيتكوين من الهالفين هنايا كما كتشوفوا هاد لا شارت هادي، عندنا لو نومبر دو جور هنايا في التحت، وعندنا الفوق البيك ديال لو روتور على انفستيسمون ديال شنو تستثمر في العمله الرقميه واللي هي البيتكوين. هنايا عندنا لا بروميير ايبوك من 2011 ل 2013 اللي هو البرون الاول، اللي كنشوفوا هنايا وقع بسرعه وفي مقدار وجيز من الايام، من با 270 ولا 324.
وأن ليبوك الثانية اللي هي بين 2013 و 2017 اللي هي وقعت بطريقة متمددة شي شوية، وكنلاحظوا بأن الامتداد ديال لا دوغي ديال البول ران. وليبوك الثالثة اللي هي اون اورانج ديال 2017 حتى 2021 اللي بيتيتر شي وحدين فيكم حضروا عليها في 2017. وهنايا لا كاتريام ايبوك اللي كنشوفوا هنا اللي مازال ما كاملاش بوغ لو مومون. كنشوفوا بان الا مشينا في هذا المنطق ديال لالونجمون ديال لو سيكل ديال البيتكوين وديال بلوتو البول ران، خصنا نشوفوا واحد شي حاجه كترسم بحال هكا تك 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 وكتوصل بيتيتر لهنايا vers les environs ديال هنايا. الوغ ندوز معكم لواحد لا شارت qui va vous expliquer beaucoup plus هادشي اللي كنقول. لا شارت هادي كتبين لنا ديفيرون بوتوم ولا ديفيرون توب مع الهالفينغز. عندنا البول ران الاول والبول ران الثاني الثالث والبول ران دابا ابارتير ديال كل واحد عندنا الهالفين. كنلاحظوا واحد الحاجه اللي هي عندنا هاد الترند اللي بالاورانج اللي داخل فيها لو بري ديال هاد الشيء راه لوغاريتميك سكيل. كنشوفوا بان لو بري ديال البيتكوين في 2013 بدا كانوا جوج ديال لي توب، 2017 توب واحد، 2021 اللي هو دابا بين 2020 و 2021 كيبان لنا بان كيشبه بوكو بلوس ديال 2013 ديال 2017 اللي وقعت طلعه صاروخيه. الوغ كو هنا كنشوفوا بان ميم با وصلنا للنص ديال الترند لاين، ميم با وصلنا للنص، بدات وصلنا للنص. وعندنا واحد ترند واحد اخرى بان هاد لا فيغور هادي اللي كتكون طالعه بحال هكا عندها 66% في بول رانات كتبريكي للفوق، وفي 33% ديال الحالات كتبريكي لتحت. وفي لا بريفيزيون ديال سي بي بي اي ديال الهالفين مع لالونجمون ديال لي بول ران غادي يكون عندنا بريديكسيون ديال لا دات ديال لا فان ديال البول ران vers le 29 mars 2022 اللي غادي تكون عندنا توب ديال البول ماركت ماركت بيك اللي غادي يكون طوال. وهنايا فاش وريتكم قبيلات ان هاد لو تريانغل هذا، ان هاد لو تريانغل هذا و il va décider فين غادي يمشي لو بيتكوين. و logiquement مع tout ce qui se passe autour de le Bitcoin, مع toutes les nouvelles اللي كيمشيو vers l'adoption générale ETF اللي غيتكريا في الميريكان غيكون certainement البريك اب الفوق في اللي كما قلنا قبيلات vers نوفمبر اللي هو اصلا historiquement novembre c'est le mois avec le plus de gains average monthly return من 2010 ل 2018. ديما نوفمبر هو اللي كيكون فيه اكبر الارباح كيداروا في نوفمبر دائما. ونشوفوا لو توب في 2022. هادشي باش جيت معكم اليوم ولي نوفيل اللي كاينين، ونشوفوا بور نو فيديو مره واحده اخرى. وإلا بغيتو تنتوما تشريو دي كريبتو faites en sorte de cliquer sur le lien dans la description Best Trade of Binance puisque vous aurez 10% de promotion à les achats d'Elcom ou à les frais de transaction. Merci d'avoir regardé la vidéo. Au Moraïdon Inch'Allah la prochaine fois pour une prochaine vidéo sur les crypto-monnaies. Au revoir.